أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن عربيات مستعملة للبيع في مصر 2020. معنا النهاردة مجموعة من العربيات، من عربية ايسوزو دي ميكس، وكمان عربية تويوتا هايلوكس، وكمان عربية نيسان قشقاي وهيونداي فيرنا وبعض العربيات الأخرى. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا نتوكل على الله ونقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، وكمان سعر العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية جيلي ام جراند 7 موديل العربية 2014. العربية رشة كبوت واكسدام أمامي ورفرفين وباب خلفي شمال. العربية عداد شرعي 190 ألف كيلو فقط. تم تغيير معظم ما في السيارة إلى جديد. العربية فيها كاوتش جديد، وكمان فيها تكييف، وفيها بطارية جديدة. العربية فيها رخصة لمدة 11 شهر. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية جيلي ام جراند 7 موديل العربية 2014. سعر العربية 95 ألف جنيه. سعر العربية 95 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 434 3400. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 434 3400. تاني عربية معانا هي عربية كيا سيراتو موديل العربية 2010. العربية فيها جميع الكماليات. العربية اوتوماتيك. العربية زيرو دواخل بالكامل، رشة بره ما عدا السقف. العربية فيها تكييف وفيها سنتر وفيها كمان جنوط سبور. العربية فيها تحكم طارة، والعربية فيها إيرباج. العربية فيها طارة مالتي، وكمان فيها فرشة فابريكا. العربية موتور بتاعها استيراد، فيها عفشة تمام. العربية فيها رخصة لمدة سنة مرور بالبيز باسم صاحب العربية. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية كيا سيراتو موديل العربية 2010. سعر العربية 155 ألف جنيه. سعر العربية 155 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 465 23 686. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 465 23 686. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه افيو موديل العربية 2014. العربية بحالة المصنع. العربية جميع الصيانات بتاعتها في التوكيل. العربية رشة بعض الأجزاء من الخارج لبهتان اللون فقط. العربية استعمال بسيط. العربية فيها عداد شرعي 59 ألف كيلو. العربية أول مالك من الزيرو. العربية بحالة ممتازة جدا. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه افيو موديل العربية 2014. سعر العربية 147 ألف جنيه. سعر العربية 147 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 68 88 092. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 68 88 092. العربية اللي معانا دلوقتي عربية تويوتا هايلوكس موديل العربية 2006. العربية رشة بره النظافة. العربية دواخل فابريكا. العربية فيها رخصة لمدة سنة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية تويوتا هايلوكس موديل العربية 2006. سعر العربية 140 ألف جنيه. سعر العربية 140 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 922 24 467. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 922 24 467. العربية اللي معانا دلوقتي عربية ميتسوبيشي لانسر موديل العربية 2016. العربية الفئة الثانية. العربية فابريكا بالكامل بره وجوه بدون أي مشاكل. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية ميتسوبيشي لانسر موديل العربية 2016. سعر العربية 230 ألف جنيه. سعر العربية 230 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 91
63 406. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 91 63 406. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية نيسان قشقاي موديل العربية 2017. العربية هاي لاين، العربية فيها عداد شرعي 81,000 كيلو فقط. العربية فابريكا بالكامل ما عدا باب خلفي شمال تم رشه لحكة فقط. جميع صيانات العربية في التوكيل استبن لم يستخدم. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية نيسان قشقاي موديل العربية 2017. سعر العربية 300,000 جنيه. سعر العربية 300,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 46 68 632. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 46 68 632. العربية اللي معانا دلوقتي عربية نيسان صاني موديل العربية 2018. العربية رشة بره ما عدا سقف زيرو. العربية دواخل فابريكا. العربية أول فئة. العربية فيها رخصة لمدة 11 شهر. العربية فيها فرش جلد وأرضية جلد. العربية العفشة بتاعتها والموتور بحالة ممتازة. العربية فيها عداد شرعي 42,000 كيلو فقط. السعر ممكن التفاوض عليه إن شاء الله بعد المعاينة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر نيسان صاني موديل العربية 2018. سعر العربية 165,000 جنيه. سعر العربية 165,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 009 29 180. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 009 29 180. العربية اللي معانا دلوقتي عربية ايسوزو دي ماكس موديل العربية 2006. العربية فابريكا بالكامل بره وجوه. العربية بحالة فوق الممتازة. العربية فاضية. العربية شاسيه وموتور وفتيس وكورونا وعفشة بحالة زيرو. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية ايسوزو دي ماكس موديل العربية 2006. سعر العربية 155,000 جنيه. سعر العربية 155,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 784 74 231. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 784 74 231. العربية اللي معانا دلوقتي والأخيرة هي عربية يونداي فيرنا موديل العربية 2013. العربية بحالة ممتازة جدا. العربية ماشية 89,000 كيلو. العربية مرور أبيز بها جنوط سبور وكاوتش جديد وبطارية جديدة بها جواب مرور لنقل ملكية السيارة باسم المشتري بدون دفع مصاريف. العقد المسجل لأنه تم دفع 4,000 جنيه مصاريف العقد المسجل وتم الاحتفاظ بهم في جواب المرور. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية يونداي فيرنا موديل العربية 2013. سعر العربية 140,000 جنيه. سعر العربية 140,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 871 3 صفار 38. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 871 3 صفار 38. موضوعنا النهارده خلص. استنونا في مواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.